السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نديرو كسكسو باللحم. المهم غادي تشوفوا الطريقة معايا في الفيديو. الصراحة هذا الفيديو ما عرفتش شنو المشكلة اللي فيه، فيما كنبغي نمونطيه ما كيبغيش يصدق. هو مصور من شحال هادي وما بغاش تصدق ليا المونتاج ديالو. كل مرة يعني كنبدا كنهضر وكنتلف في الهضرة، كتوقع شي حاجة ما فهمتش شنو المشكل. المهم غادي نخلي لكم تشوفوا الطريقة كيف دايرها انا في الفيديو. ما غاديش نهضر فيه بزاف، ما غاديش نشرح فيه بزاف. المهم خليكم مع الطريقة. وراه كاين من قبل، درت من قبل الفيديو ديال الكسكسو، غادي الا بغيتو تشوفوا التفاصيل رجعوا ليه. المهم انتم شوفوا هذا الفيديو، شوفوا راه قلت لكم ما عرفتش شنو المشكلة اللي فيه، كتلف ليا الهضرة، كلشي كيمشي ليا من دماغي. المهم خليكم مع الفيديو وربي كبير. المهم من ورا فاش تشحرت لينا ديك اللحيمه مع البصله والعطريه اللي درنا، كنزيدو المرقه كنمرقوها. من وراها كندير خيزو اللفت، يعني الخضرة اللي كتاخد طياب بزاف. درت الحمص، الفول. المهم غادي تشوفوا هادشي كامل في الفيديو، خليكم معايا ومشاهدة طيبة. هنا كيف كتشوفوا السميده، درت عليها الزيت. غادي نبسبسوها بيدينا بحال هكا شوية، من وراها غادي نرشوها بشوية ديال الماء ونديروها تفور تفويره الاولى. المهم الطريقة ديال تفوار الكسكسو راه كلشي كيعرف ليها تقريبا. المهم غادي نفورو 3 المرات. الفلفله اللي ما بغاهاش تحرر ليه المرقه يديرها في الكسكاس كيف درتها انا في الطريقة هذه، يديرها من فوق الكسكسو، وملي كتبغي تعاودي الكسكسو ديالك كتحيديها وكتخدمي الخدمة ديالك، ومن وراها كتعاودي ترجعي، يعني كطيبها في البخار، ومن وراها ملي كتسقي كتحطها فوق القصريه، يعني باش نتفاداو تقدر تفرقع علينا في المرقه وتخرج لينا على كل شيء ولا شي حاجة. المهم هنا كيف كتشوفوا انايا في التفويره الثانية درت شوية الملحة، البزار، سمينه صافي والماء، وغادي نعاود نرجعو يفور مرة اخرى. المهم كيف قلت لكم كنفورو 3 المرات. المهم هادشي غادي تشوفوه في الفيديو، ومشاهدة ممتعة. صافي هنايا هو كسكسو ديالنا وجد. قبل ما نسقيو طبعا كنزيدو شوية ديال السمن. صافي وكنسقيو. المهم غادي تشوفوا كيفاش سقيتو، وان شاء الله يعجبكم الطبق ديال اليوم. وعواشر مبروكه وبالصحه والسلامة ان شاء الله، وتعيدوا وتعاودوا العيد على الابواب ان شاء الله، والله يتقبل منا صالح الاعمال يا رب. الله يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال. وعواشر مبروكه مرة اخرى، وخليكم مع بقية الفيديو، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، ومع السلامة.